السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في درس جديد على لو سي بي سي لو كونت دو برودوي اي شارج. L'objectif ديالنا d'être capable d'établir un CPC et de déterminer le résultat global. Le CPC. Le CPC est un état de synthèse qui décrit en termes de produit et de charge les composants du résultat final de l'exercice comptable. Le CPC est un tableau de synthèse qui compte à la fin de chaque exercice comptable pour déterminer le résultat net de l'entreprise. Dès que le résultat net de l'exercice كتشوف la rentabilité de l'entreprise. بمعنى CPC كنهضروا en termes ديال produit et de charge كما كنا شفنا في البيلو كنا كنهضروا على l'actif ou le passif en termes d'emploi et de ressources. Maintenant on parle des charges et de produits بمعنى en termes ديال des dépenses et des revenus. بمعنى les charges ce sont les dépenses supportées par une entreprise pour son activité ou les produits, ce sont les revenus qui résultent de l'activité de l'entreprise. باش نتفاهموا أكثر. Les produits هما المداخل ديال الشركة و les charges هما المصاريف ديال الشركة. نعطيو واحد المثال اللي بسيط باش نزيدو نتفاهموا أكثر. دابا إلا كانت عندي أنا واحد الشركة كوميرسيال بمعنى كنشري لا مارشونديز و كنبيع لا مارشونديز. ملي كنشري أنا ديك لا مارشونديز يعني هادو مصاريف ديالو يعني كنخسر فيهم الفلوس. كنشري ديك لا مارشونديز كنخسر فيها الفلوس. ملي كنشري انا ديك المارشونديز سو سون دي ديبونس بمعنى البلاصه ديالهم هما لي شارج. وملي كنعاود البيع في داك لا مارشونديز هادي هذا هو الغوفوني ديالي بمعنى هذا هو المدخول ديالي على ديك البيع ديال ديك لا مارشونديز. يعني المكان ديال فوندو مارشونديز كيكون في لي برودوي. ديك لا ديفيرونس ما بين المصاريف والمداخل بمعنى المداخل ناقص المصاريف كتشوف انك واش ربحتي ولا خسرتي بمعنى كتحدد لا رونطابيليتي ديال ديك لونتربريز. دونك كنستنتجو ان الريزولتا نيت كتساوي التوتال دي برودوي موان التوتال دي شارج بمعنى لي ريفوني موان لي ديبونس. ومن هنا كنشوفو لا رونطابيليتي ديال لونتربريز. La structure du CPS. On a 3 niveaux. Les opérations d'exploitation. Deuxième niveau, les opérations financières ou les opérations non courantes. Les opérations d'exploitation. Ce niveau constate les charges et les produits réalisés dans le cadre de l'objet social de l'entreprise. Les opérations financières, ce niveau concerne tout ce qui est en rapport avec la trésorerie. Les opérations d'exploitation et les opérations financières sont des opérations de gestion courante. Les opérations non courantes, elles reprennent tous les éléments qui ne sont pas assimilables à des opérations de gestion courante. Bien maintenant, les opérations d'exploitation, les opérations financières, ce sont des opérations de gestion courante. Maintenant, les opérations d'exploitation, les opérations financières, كنستنتجو أنهم des opérations de gestion courante. Bien maintenant, ce sont liés à l'activité normale de l'entreprise. Ce sont liés à l'activité normale de l'entreprise. ملي كتقول لي انك بعتي شي مارشونديز ولا شريتي دي مارشونديز ولا خلصتي شي سالاري ولا خلصتي لامبو ولا خلصتي شي انتيغي هادو كاملين اوبيراسيون دو جيستيون كورونت بمعنى شي حاجه كورونت على ديك الشركه. يعني هاديك هي لاكتيفيتي ديالها كتبيع كتشري كتخلص الموظفين كتخلص لي زانتيغي ديالها كتخلص ما الى غير ذلك. لي اوبيراسيون نو كورونت بمعنى شي حاجه اللي ما دخلش في لاكتيفيتي برينسيبال ديال لونتربريز. جينيرالمون نعطيو واحد المثال. دابا مثلا شركه كوميرسيال كتبيع لا مارشونديز وكتشري لا مارشونديز. كوميرسيال مثلا نعطيو في لي موبيلي دو بيرو. هاد لونتربريز هادي عندها شي ماشين مثلا في ديك او سان دو لونتربريز كاينه شي ماشين. ديك لا ماشين دوزات لنا واحد 4 سنين وعاد بعناها. هاد البيع هذا ديال هاد لا ماشين هادي يعني دوز استعملناها وعاد عاودنا فيها البيع. دونك سي اون اوبيراسيون نون كورونت يعني ما داخلاش في لاكتيفيتي ديال لونتربريز. نتمنى تكون وضحت المفارقه ما بين هاد 3 نيفو. نعطيو دي زيكزامبل اكثر باش نفهمو اكثر. قلنا كاين
les opérations d'exploitation. Donc les opérations d'exploitation كنلقاو فيهم les charges d'exploitation ou les produits d'exploitation. نعطيو des exemples باش نفهمو أكثر. Les charges d'exploitation كتلقاها في الروبريك 61. عندنا l'exemple ديال l'achat de matières premières. هاد l'achat de matières premières, cela signifie qu'une entreprise est une entreprise industrielle. بمعنى هنا كنتعاملوا مع شركة صناعية. الشركة الصناعية كنعرفوا عليها أنها كتشري دي ماتيغ بروميير، مواد أولية، كتستوكيها وكتصنعها على شكل دي برودوي فيني وكتعاود فيها البيع وكتبيعها. يعني كتشري لا ماتيغ بروميير ستوكاج، كدير الصناعة لا فابريكاسيون سو فورم دي برودوي فيني وكتبيع دوك لي برودوي فيني. يعني هنا ملي كنسمعوا اشا دو ماتيغ بروميير ديريكتومون خصنا ندوزو ونقولوا اننا كنتعاملوا مع اون انتربريز اندستريال. هاد l'achat de matières premières بمعنى في l'entreprise industrielle. L'entreprise industrielle l'activité ديالها principale شنو كتبيع؟ كتبيع لي برودوي فيني. بمعنى l'achat de marchandises charge، يعني dépense، صرفنا الفلوس عليها. منين صرفنا عليها الفلوس يعني داخل لنا في l'activité principale. بالنسبة l'achat de marchandises، l'achat de marchandises هنا كيعني أننا كنتعاملوا مع une entreprise كوميرسيال، شركة تجارية. الشركة التجارية كنعرفوا عليها أنها كتشري لا مارشانديز كتستوكيها وكتعاود فيها البيع. بمعنى هنا ملي كنهضروا على ديك الشراء ديال ديك لا مارشانديز أو لا شادو مارشانديز، هنا كنتعاملوا مع لي ديبونس، بمعنى صرفنا الفلوس باش نشريو ديك لا مارشانديز. دونك وهاد لا مارشانديز هادي داخله في لاكتيفيتي برينسيبال ديال لونتربريز. دونك المكان ديالها المحدد هو لي شارج ديكسبلوطاسيون. بالنسبة للغيمونيراسيون بيرسونيل وما الى غير ذلك، الريمونيراسيون بيرسونيل ملي كتخلص شي سالاريي ولا شي اوفريي ولا شي كادر، يعني هذا راه داخل في لاكتيفيتي برينسيبال ديال لونتربريز. بالنسبه لي شارج فينونسيير روبريك 63 كنلقاو لي زانتيري دي زومبران، لي بيرد دو شونج، اسكونت اكوردي. لي زانتيري دي زومبران هنا باش نشرحوا هذا الكونت هذا مزيان. منين لونتربريز كتاخذ واحد القرض من عند شي بنكه، داك القرض ديك البنكه كتحسب لها عليه هاد الفوائد، بمعنى كتحسب عليها لي زانتير. دوك لي زانتير اللي كتحسب هادو هنا كنهضروا ديريكتومون مع لا تريزور، يعني مع الماليه. دونك المكان ديالها دوك لي زانتير. علاش انا خديت داك الكريدي؟ خديتو من اجل الانفستيسمون، بمعنى داخله في لاكتيفيتي برينسيبال. داكشي اللي قلنا بالنسبه لي شارج فينونسيير و لي شارج ديكسبلوطاسيون ce sont des opérations de gestion courante. غير l'exploitation داخله شريت لا مارشانديز، شريت كيما عطينا توتالور الامثله. لي شارج فينونسيير كتعامل مع لا تريزور. هنا لي زانتيغي لي زومبران يعني من اجل الانفستيسمون، من اجل لاكتيفيتي برينسيبال ديال لونتربريز. دونك المكان ديالها هو لي شارج فينونسيير. بالنسبه للبيرد دو شونج، بيرد دو شونج مثلا انا غادي نشري شي مارشانديز ولا دي ماتيير بروميير من عند ان فورنيسور لي اترونجي. مثلا شي فورنيسور فرنسا شريت من عنده اون سوم دو مارشانديز، شريت من عنده لا مارشانديز بالقيمه ديالها بأون فالور ديال 100,000 درهم، 100,000 درهم. هاد النهار الاورو، بما انا كنتعامل مع فورنيسور من فرنسا، يعني غنتعامل معاه بالاورو. هاد النهار داك الاورو ساوي 10 دراهم. نعطيو مثال للكليون حسن. بالنسبه للكليون باس انا لشي كليون اترونجير من فرنسا، هاد النهار الاورو ساوي 10 دراهم وبعت له السلعه بالقيمه ديالها ديال 100,000 درهم. في التالي ديال العام ملي غنجي نيطابلي سي بي سي، ديك القيمه ديال ديك الاورو ولات كتسوى يلاه 9 دراهم، بمعنى خسرت فيها. يعني عندي بيرد دو شونج. هاد بيرد دو شونج البلاصه ديالها هي لي شارج فينونسي، وإلا كان عندي غان دو شونج البلاصه ديالها هما لي برودوي فينونسي. بالنسبه لي زيسكونت اكوردي، les escomptes accordés c'est une réduction financière على لو ديلي. بمعنى هنا كنهضروا على لي زيسكونت اكوردي، بمعنى انا خديت واحد ليسكونت، مشيت عند شركه طيل، شريت من عندها لا مارشانديز، بمعنى شريت من داك الفورنيسور مارشانديز، دار معايا الديلي
مثلا في 30 في هاد الشهر خصني نخلصو، جيت انا خلصتو قبل في 28، ديجا هو غادي يعطيني واحد الريدكسيون فينونسيير. هاد الريدكسيون هي اللي كتسمى ليسكونت، بمعنى سي اون ليسكونت سي اون ريدكسيون فينونسيير على لو ديلي. بالنسبه لي شارج نون كورونت روبريك 65، نعطيو امثله بيناليتي اموند فيسكال فين دي زيموبيليزاسيون سيري. هنا غنزيدو نفهمو اكثر. ملي كتقول كانت عندي شي مخالفه وخلصت واحد السونداج، هادي واش داخله في لاكتيفيتي برينسيبال، بمعنى هنا غتفهم وغتفرق ما بين لي شارج كورونت بمعنى شارج ديكسبلواتاسيون شارج فينونسي، وما بين لي شارج نون كورونت. يعني الا شريت شي مارشونديز، شريت شي ماتيير بروميير، خلصت دي زانتيغي، ce sont des opérations de gestion. ولكن دو جيستيون كورونت. ولكن الا خلص اون بيناليتي ولا اون اموند فيسكال ولا ما الى غير ذلك، سو سون دي شارج نون كورونت، بمعنى كنتعامل مع لي زوبيراسيون دو جيستيون نون كورونت. تمنى تكون وضحت المفارقه ما بين لي شارج ديكسبلواتاسيون فينونسيير و نون كورونت. بالنسبه لي برودوي ديكسبلواتاسيون نعطيو مثال فون دو مارشونديز، فون دو برودوي فيني. فون دو مارشونديز كيعني انك اونتربريز كوميرسيال، فون دو برودوي فيني كيعني انك اونتربريز اندستريال. تطرقنا لهم من قبل بالنسبه لي زاشا. هاد البرودوي ديكسبلواتاسيون سو سون لي ديبونس، عفوا سو سون لي ريفوني ديال ديك الشركه، غير هي ديال لاكتيفيتي برينسيبال هما ولي برودوي فينونسي. غان دو شونج شرحنا قبيله على البيرد دو شونج، دابا الغان دو شونج هو العكس ديالها. لي سكونت اوبتوني شرحنا شنو هو لي سكونت. الاخر لي سكونت اكوردي، انت ملي كتاخذ لي سكونت يعني كتلقاك اون طون كو كونسوماتور، ولي سكونت اوبتوني انت ملي كتلقاك كتبيع شي سلعه ولا ما الى غير ذلك وكتعطي لي سكونت. بالنسبه لي برودوي نون كورون كتلقى مثلا برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون ملي كتبيع شي ماشين كنتي كتستعملها ولا ما الى غير ذلك. Présentation du CPC. Les produits et charges sont présentés dans le CPC sous forme de rubriques et de postes classés selon leur nature. Exploitation. كتلقى فيها produits d'exploitation ou les charges d'exploitation. Le résultat d'exploitation كتساوي produits d'exploitation moins les charges d'exploitation. كنظن produits d'exploitation les charges d'exploitation رحنا فهمناهم قبيله وعطينا امثله باش نزيدو نفهموهم اكثر. دونك الجديد هنايا هو الريزولتا. الريزولتا ديكسبلواتاسيون كتساوي برودوي ديكسبلواتاسيون مول لي شارج ديكسبلواتاسيون. بالنسبه للريزولتا فينونسيير هما لي برودوي فينونسيير مول لي شارج فينونسيير. الريزولتا كورون كما قلنا قبيله بالنسبه لي زوبيراسيون كورون، بمعنى بالنسبه لي شارج كورون هما لي شارج ديكسبلواتاسيون plus les charges financières ou les produits courants هما les produits financiers plus les produits d'exploitation. من هنا غنستنتجو ان الريزولتا كورون كتساوي ريزولتا ديكسبلواتاسيون زائد او ناقص بلس او موان الريزولتا فينانسي. بالنسبه للريزولتا نون كورون كتساوي برودوي نون كورون موان لي شارج نون كورون. ريزولتا افون امبو كتساوي ريزولتا كورون بلس او موان ريزولتا نون كورون. امبو سور لو ريزولتا جينيرالمون كتلقاها دوني ولا كيعطيك البورسونتاج باش كتحسبو انطلاقا على ريزولتا افون امبو، بمعنى ملي كتلقى الريزولتا افون امبو ديك لا سوم اللي كتخرج لك تما كتضربها في لوطو ديال لياس ولا ديال ليير اللي عندك داك لامبو سور لو ريزولتا، ملي كتضربو كتحطو في البلاصه ديالو هي 12. ومن بعد الريزولتا نيت كتساوي ريزولتا افون امبو موان لامبو سور لو ريزولتا. Application باش نزيدو نفهمو أكثر. L'entreprise X vous donne les éléments constitutifs du résultat suivant et vous demande d'établir le compte de produits et charges et de déterminer le résultat net. Achat de matières premières 135,070. Achat non stocké de matières et fournitures, entretien et réparation, prime d'assurance, rémunération d'intermédiaires et honoraires, frais postaux et frais de télécommunication, services bancaires, publicité, impôts, taxes et droits assimilés, rémunération du personnel, charges sociales, intérêts des emprunts et dettes, vente de biens produits au Maroc, intérêts produits assimilés,
pénalités et amendes fiscales ou pénales, subventions d'équilibre reçues en fin de période, le stock de matières premières a été totalement consommé et celui des produits finis totalement vendu. نركزوا على la phrase اللي كاينة في التالي. En fin de période, le stock de matières premières a été totalement consommé et celui des produits finis totalement vendu. بمعنى هنا ما غتكونش عندنا واحد الفارياسيون د ستوك، يعني الستوك اللي كان عندك كامل تكونسوما بالنسبة لي ماتيغ بروميير، والستوك اللي كان عندك ديال لي برودوي فيني كامل تباع، بمعنى ما كاينش واحد لا فارياسيون د ستوك. دونك ما غنحتاجوه. قلنا السي بي سي كنخدمو لي بوست، بمعنى كنغوغروبيو لي كون. دونك الا كان عندنا achat de matières premières ou achat non stocké de matières et fournitures كنجمعوها في كونت واحد اللي كيتسمى achat consommé de matières et fournitures. pièce justificative. achat consommé de matières et fournitures كتساوي 135070 زائد 7285. بما ان l'achat consommé de matières et fournitures فيها achat de matières premières et achat non stocké. بالنسبة هادو لي pièces justificatives. بالنسبة لي زوطخ charges externes فيهم 9143 57 11 4000 5000 6000 كتعطينا التوتال 94238. بمعنى autre charge externe. إلا مشيتو للبلون كونطابل سيرو achat consommé de matières et fournitures غتلقاو فيها l'achat de matières premières ولا l'achat non stocké de matières et fournitures، يعني هادو كتغوكروبيهم كتجمعهم. وبالنسبة لأوتر شارج اكسترن إلا فتحتي بلون كونطابل سير الأوتر شارج اكسترن، فتح بلون كونطابل باش تشوفهم مجموعين، غتلقى في entretien réparation, prime d'assurance, rémunération d'intermédiaires et honoraires, frais postaux et frais de télécommunication, services bancaires et publicité. بمعنى l'entretien et réparation, prime d'assurance, rémunération d'intermédiaires, frais postaux, services bancaires, publicité، هادو كاملين ce sont des charges externe، يعني غادي نجمعهم كاملين ونحطهم في اوتر شارج اكسترن كما درنا هنا في بياس جوستيفيكاتيف. نتمنى تكون وضحات. بالنسبة للشارج دو بيرسونيل، الشارج دو بيرسونيل إلا فتحنا عاوتاني بلون كونطابل مشينا شارج دو بيرسونيل غتلقى فيها الريمونيراسيون دو بيرسونيل وشارج سوسيال، بمعنى غنجمعو 180425 زائد 18785 كما كاين في بياس جوستيفيكاتيف. دونك وضحت الصورة نوعا ما. ندوزو للكوريجي ديال السي بي سي. هاد السي بي سي اللي عندي في الكوريجي خديتو كما هو اللي كيكون في التالي ديال البلون كونطابل. هادو اللي فيهم لي فلاش احمر هما اللي كاينين هنا في البياس جوستيفيكاتيف، بمعنى اشا كونسومي دو ماتيير فورنيتور داك المونطو ديال 142355 ها منين جبناه، وهنا هي 135070 زائد 7285. بمعنى اشا كونسومي دو ماتيير فورنيتور فيها اشا دو ماتيير بروميير واشا ستوكي دو ماتيير فورنيتور. بالنسبه للاوتر شارج اكسترن راني قلت لكم ديجا كيفاش لقيناها ديك 94238. وبالنسبه للشارج دو بيرسونيل ديجا حتى هي قلت لكم كيفاش شنو كنجمعوا فيها. بالنسبه للتباقي راه باين كي بحال دابا مثلا برودوي ديكسبلواتاسيون كتلقى فيها فونت دو بيان اي سيرفيس برودوي، هي فونت دو برودوي فين. دونك الاخوان باش نزيد ننصحكم اكثر ملي غدوز للتمرين غتشوف مثلا اشا دو ماتيير بروميير غدوز بلون كونطابل كان 6 يعني راه شارج كان 7 راه برودوي، وغتشوف بالضبط في اين بلاصه جات، واش في شارج ديكسبلواتاسيون ولا شارج فينونسيير ولا شارج نوكو. وهنا في هاد السي بي سي هذا صيفط كل حاجه في بلاصه. برودوي ديكسبلواتاسيون عندنا فونتو بيان سيرفيس برودوي ديال 484140. التوتال ديال لي برودوي ديكسبلواتاسيون هو التوتال 1 كيساوي فونتو مارشونديز، لان ما عندناش لي برودوي ديكسبلواتاسيون عندنا واحد هو فونتو بيان سيرفيس برودوي. بالنسبه لي شارج ديكسبلواتاسيون فيها achat consommé de matières et fournitures, autres charges externes, impôts et taxes, charges de personnel. بلي مونطون ديالهم
total juge كيساوي achat consommé autres charges externes impôts et taxes et charges de personnel. la somme المجموع ديالهم هي total juge. بمعنى produit d'exploitation كيساوي 484140 charge d'exploitation كيساوي 369125. résultat d'exploitation كما قلنا tout à l'heure هي produit d'exploitation moins résultat d'exploitation. بمعنى الواحد ناقص جوج هي 484140 ناقص 369125. الريزولتا ديكسبلواتاسيون سالينا معنا. برودوي فينونسيير عندنا فيها لانتيغي لي زانتيغي اي اوتر برودوي فينونسيير بلا فالور ديال 6835. توتال ديال لي برودوي فينونسيير بويسك عندنا غير برودوي واحد فينونسيير كيساوي 6835. لي شارج فينونسيير حتى هما عندنا شارج واحد هو لي شارج دانتيغي القيمه ديال 8345. دونك التوتال ديال لي شارج فينونسيير كيساوي 8345. الريزولتا فينونسيير كما قلنا عاوتاني قبيله هي لي برودوي فينونسيير موا لي شارج فينونسيير. بمعنى 6835 ناقص 8345. هنا الريزولتا فينونسيير عندنا نيجاتيف. بالنسبه للريزولتا كورون، ريزولتا كورون شنو قلنا هي الريزولتا ديكسبلواتاسيون زائد الريزولتا بلس او موان الريزولتا فينونسي. يعني 115015 ناقص 1510 كتعطينا الريزولتا كورون ديال 113505. بالنسبه لي برودوي نو كورون عندنا فيها غير سوبونسيون ديكيليبر ب 38135. دونك التوتال ديال لي برودوي نو كورون كيبقى 38135. بالنسبه لي شارج نون كورونت عندنا شارج واحد هو اوتر شارج نون كورونت القيمه ديال 8725. دونك التوتال ديال لي شارج نون كورونت كيساوي 8725. الريزولتا نون كورونت كتساوي لو برودوي نون كورونت موان لي شارج نون كورونت. دونك كتساوي 38135 ناقص 8725 اللي كتعطينا 29410 اللي هي الريزولتا نون كورونت. بالنسبه للريزولتا افون امبو، الريزولتا افون امبو كتساوي الريزولتا كورون زائد الريزولتا نون كورون. بمعنى 113505 زائد 29410 اللي كتعطينا الريزولتا افون امبو ديال 142915. لامبو سور لي ريزولتا، لامبو سور لي ريزولتا هنا عاطين الطو ديال لياس ديال داك لامبو هو ديال 30%. بمعنى غنشدو ديك الريزولتا افون امبو غنضربوها في 30% كما درت انا في بيا جوستيفيكاتيف هي 142915 في 30% كتعطينا 100040.5. بمعنى شدينا ريزولتا افون امبو ضربناها 30% عطاتنا 42874.5. الريزولتا نيت كتساوي ريزولتا افون امبو ناقص لامبو سور لي ريزولتا. بمعنى 142915 ناقص 42874.5 اللي عطاتنا الريزولتا نيت 100040.5. ومنطلقا من هاد الريزولتا نيت كتحدد لا سيتوياسيون ولا لا رونطابيليتي ديال لونتربريز. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وإلا استفدتوا ما تبخلوش علينا بصابوني وجيم لهذا الفيديو وخليو لنا كومونتير فيه الانتقادات ديالكم باش نزيدوا اللوحو الجديد وتوصلوا به.